بسم الله الرحمن الرحيم صلى الله عليك يا شفيع المذنبين سيدنا ومولانا أحمد مجتبى محمد مصطفى وعلى آله وصحبه وأزواجه وأحبابه وذرياته وأهل بيته وأهل طاعتك أجمعين بسم الله الرحمن الرحيم صلى الله عليك يا شفيع المذنبين سيدنا ومولانا أحمد مجتبى محمد مصطفى وعلى آله وصحبه وأزواجه وأحبابه وذرياته وأهل بيته وأهل طاعتك أجمعين